شديت مرة اريد اروح الغزة. إيه. واما الشعب العراقي كله يحكي علي. ليش؟ من ترى تروح الغزة، غزة تريد واحد يسبح حتى ما تسبح، هسه حسباك يباتون وياي مشكلة. ناشدت انا على مود اروح الغزة وما حد لبى ندائي. نوب هسه قاعد اطلع بالستوته اشتغل على باب الله، ها كضوا ستوتي. هسه لا من غزة ولا من ستوتي، وين اروح؟ اقتل روحي؟ يقول لك ها بالنار. هسه احنا وين عايشين؟ بالثلج هم بالنار بسيطرة. هسه لو كاظين وياي بنيه عاد، اما عنده عتيق مرور قال له اوقف، وقفت انا حسبالي يريد يسلم علي، استغربت وين مشهور عمي؟ ايه. اما وقفت قبل قال جيب سويتش، هاك سويتش، حسبالي هو يريد بنزين شيء، قاطين ستوتي، قلت له هاك. خذ الستوته. إيه، قلت له هسه اريد اروح لهلي شلون؟ قال روح تعال اعطيني كروه. كروه ما عندك. شنو وانا لو اطلع لو عندي كروه ما اطلع بالعتيق. ماكو. سلا غزة رحت والستوته بعد ما اطلع.